السلام عليكم. فيلم ديالنا كيبدا مع كاين اللي كانوا جايبين البوليس باش يشوف مو اللي مريضه. مع وصل الباب كتقول لي الطبيبة باللي موك راه ماتت. كاين تصدم وقال البوليس باش يخليوه يشوفها لاخر مرة. وافقوا البوليس ودخلوا يشوفه وهو غادي في l'ascenseur، زرب على البوليس اللي كانوا حارسين وقتلهم عصا. وعلق باش يقلب على اللي كانوا سبابه باش دخل الحبس. وفي واحد النهار كان داخل لواحد البار، حاولوا الحراس يحبسوه ولكن عطاهم على شي دورو ودخل خدا كاس. وهنا غيسمع واحد خونا سميتو طوم هو تيعاود لصحابو على صاحبهم اللي كان كيبيع في المخدرات اللي سميتو روك. خرج ليه واحد قتلو وقال لهم باللي مع شافو تبعو ولكن هرب منه. وهنا كينقاطع عمو قال لي انت اللي هربتي منه فاش شفتي قتل صاحبك. وغيرجع بينا فلاش باك وغنعرفوا باللي هو اللي قتلو. شوية هز عليهم واحد ال shotgun وقال لهم انا باغي لينكن. شوية كيدخل المساعد ديال لينكن وقال كاين كتشبه لواحد الشخص كنعرفو ولكن راه مشدود في الحبس وما يمكنش يخرج. كاين قال لي انا هو، وغنعرفوا باللي كاين كان خدام عمو كان كيدير في واحد العملية وبسببها دخل الحبس. ومن وراها كيتير على واحد من العصابة في رجلو باش يبين لهم باللي ما كيضحكش. وقال لي المساعد ديال لينكن اللي سميتو هايد الحبس رجعك واحد اخر. وقال لي كاين ماشي الحبس اللي رجعني بحال هكا، انت وخويا اللي رجعتوني بحال هكا. وغنرجعوا فلاش باك اللور من مشى كاين الخو لينكن، وغنعرفوا باللي لينكن كان كيسلف بنادم وكينصب عليهم. وقال لي كاين يسلفو باش يدير مشروع ولكن لينكن ما بغاش. وقال لي انت عارف وانا عارف باللي ما عمرني نسلف شي واحد من العائلة، حيت لما رجعش ليا فلوسي غادي نخسر معاه. وقال لي عندي لك واحد الشرط، الا بغيتي تخدم معايا غنعطيك الفلوس اللي محتاج في عملية وحده. المهم كاين قبل يدير العملية ومشى عند هايد ووراه واحد الميكا كحلة وقال لي دابا شوية غتجي واحد المراة وغتاخذها وانا بغيتك تشفر عليها. من وراها جات المراة وكاين خطف لها ال sac وهرب وهي بقات تابعه. كاين لاح لها ال sac باش توقف ولكن هي ما مفكاش، تضربتها طوموبيل. كاين بقوة الصدمة بقى واقف بلاصتو وجاو البوليس وداو باش يحققوا معاه. وكاين عرف بلي المراة ماتت والمحقق قال لي بلي حنا مراقبين خوك اللي معاه وعارفين واش كيدير ولكن ما عندناش الدليل باش نشدوه. وطلبوا منه باش يشهد على خوه ولكن كاين ما بغاش. من وراها داو لعند واحد البوليسي اللي سميتو ايفنس وخدام مع خو كاين، دار راسو كيحقق معاه وضربو. كاين بغى يدافع على راسو وعاودو حكموا عليه ب5 سنين ديال الحبس. مع دخل كاين استقبلوا احسن استقبال. وهرسوا ليه سنان وصاوب سنان جداد، ومن كثرة المطايفات وجهو تخسر وزادوا ليه في الحبس. من وراها كتجي مو تزورو في الحبس وقالت لي ما نقدرش ندير لك محامي حيت ما عنديش الفلوس وحتى خوك ما بغاش يعطيني. وقال لي بلي غلطتي وخاصك تحمل العواقب. وكاين كل نهار عندهم طايفة جديدة، كاع الحباسه جندخهم والو. كاين تقادى ليه الصبر وبغى يعرف علاش كاع الحباسه باغيين يطايفوا معاه. وفي واحد النهار بعد ما كلخ واحد خونا سولو علاش كاع الحباسه باغيين يقتلوني، وقال لي بلي خوك لين كان غيعطي مكافاة بقيمة 20,000 دولار اللي غيقتلك. امو عاودت جات عنده الحبس وقالت لي بلي عندي السرطان. اي الدراري انا ماشي انا هي اللي عندها السرطان، ما تشوش بعيد. وهنا غنرجعوا للحاضر. لين كان وصل للبار وغيتصدم ملي غيشوف خو كاين وغيقول لي على سلامتك. وكاين قال لي بلي ما بقاتش قاضيه معايا هاد الهضرة وراني عرفت كلشي. لين كان قال لي كنت مضطر باش ندير بحال هكا. ورا المحقق ايفنس قال لي بلي بغيتي تبيع بيا. وكاين قال لي ايفنس ضحك عليك وراني ما قلت لهم والو، راه هو داير بحال هكا حيت جندختو حتى هو، وكون جيتي عندي للحبس كون عرفتي الحقيقة. وقال لي لين كان دابا نجيبو ايفنس ولا طلعت هاد الهضرة صحيحه غنفرجك فيه. جاوبو كاين وقال لي بلا ما تعذب راسك حيت ما غيجاوبكش وراني ساليت معاك قبل ما نجي عندك. وغنرجعو فلاش باك فاش كاين كان طايف مع ايفنس وقتلو. وغنرجعوا لكاين اللي غيقتل هايد وقال لي يمكن بلي حسابك البنكي راه ما بقى فيه والو، وراه مشيت عند المحاسب ديالك وجبرتو باش يفرق فلوسك على الفقراء. دراري زعما نكون حتى انا منهم؟ لا ما نظنش. وهنا لين كان بين وجهه الحقيقي وقال لي دبرتي عليها معايا، وراه ال shotgun لي عندك فيه غير 2 قرطاسات وحنا 10 ديال الناس، يعني غتقتل جوج من وراها غيقتلوك الاخرين. جاوبو كاين وقال لي انا جاي هنا باش نقتلك انت وما كيهمنيش واش نموت من بعد. في هذا الوقت خطني اللي خدامه في البار ضربات قبار على الراس، اغتنموا الفرصة وبغاو يزربوا عليه وهو يقتل واحد منهم. وخوتنا تسلحوا وهجموا عليه وما عارفينش باللي كاين مولف على هذا الشيء. جعروا بدا كيشلط فيهم واحد من ورا الاخر ولقى واحد الرشاش وكمل به. وغيبقى غير هو وخولين. كان هز عليه واحد ال shotgun وبغى يقتلو الساعة لقاه خاوي، وبداو مطايفين حتى قتل كين خولين كان. وهكا غتكون زالت القصة ديالنا. ما تنساوش تقولوا لي في الكومونتيرات اش من فيلم بغيتو في الفيديو الجاي، وديروا واحد like و subscribe وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. تهلاو.